شافتني وانا مع باباها في اوضه النوم، اتصرف ازاي؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مشكله شائعه وسؤال متكرر عند ناس كتير واباء وامهات كتير بيدخلوا يسالوني: انا بنتي شافتني اثناء العلاقه مع باباها، انا ابني دخل عليا وانا مع مامته، انا بنتي سالتني هو انتوا كنتوا بتعملوا ايه، معرفتش ارد عليها، نتصرف ازاي في الموقف ده؟ خليني اقول لكم على حسب عمر الطفل هنجاوب. بمعنى ايه؟ لما يكون 10 11 12 سنه غير لما يكون 2.5 سنين 3 4 غير لما يكون 5 6 7. كل مرحله عمريه ليها تكنيك، لكن في نهايه الامر احنا بنتصرف بترتيب معين في ال3 مراحل عمريه دي. يعني مثلا لو كانت البنت في سن مثلا 10 11 فيما فوق، اكيد انت مش مضطره ان انت تفضلي تشرحي لها بكل الطرق والادوات اللي تبرري لنفسك او تبرري لزوجك او تبرري الموقف نفسه. خلاص هي بالتالي عارفه ان في وقت خاص الاب والام بيقضوه مع بعض. الفكره هنا انت مش هتشرحي لها، ان انت هتحاولي تلمي الموضوع اللي حصل، لان قطعا اكيد هي مش هتزق عليكم الباب الا يعني لو الباب مثلا مفتوح دخلت، مش هتكسر عليكم الباب وتزق وتدخل. اكيد يا اما الباب مفتوح، يا اما انتوا في مكان مكشوف بره، يا اما انتوا ما تعرفوش انها موجوده مثلا في البيت، وده يعني احتمال بسيط جدا. طيب لو كانت الطفله او البيبي او الطفل اقل من 3 سنين 4 سنين او في العمر ده، هنعمل ايه؟ اول خطوه عايزاكي بس تاخدي بالك منها، اوعي لما يدخل عليكي طفل ان انت تعنفيه وتزعقي له: وانت ازاي تدخل عليا انا وبابا، انت مش عارف ان احنا جوه في الاوضه. ايوه ما انتوا في الاوضه على طول، انا عايزه ادخل، انا عايز اي حاجه، عايزه ادخل التويليت، انا ليا مطلب، انا خايف، عايزه انام، عايزه اقعد في حضنك، عايزه ادخل. هو مش مدرك ان هو عمله ده حاجه كبيره جدا. فاول حاجه اوعي ان انت تاخدي الموضوع بشكل شخصي وتبداي انك تعنفيه، علشان اولا هو مش هيفهم قوي ايه اللي حصل او انا عملت ايه. تاني حاجه هيكره وجودك مع باباه في المكان اللي انتوا بتكونوا موجودين فيه مع بعض، ايا كان بقى اوضه النوم، الانتريه، المطبخ، الحمام، ايا كان. كل الاحوال احنا لازم زي ما قلت لكم نلم الموقف علشان الطفل ما يركزش في اللي شافه. وبتختلف، هل شافكم نايمين جنب بعض على السرير اثناء علاقه فعلا، لكن نايمين جنب بعض ما فيش تفاصيل واضحه، يعني متغطين بحاجه، يا دوبك بس متلامسين قريبين من بعض بس متغطين بحاجه، ولا شافك مثلا معذره من غير هدوم. كل موقف ليه طريقه احنا بنحاول نخلي الطفل يبقى مش مخضوض. ثالث حاجه، هم بالفعل عارفين ان بابا وماما بيناموا مع بعض في الاوضه، احنا معودينهم اذا كنا فصلناهم من النوم جنبنا فاحنا معودينهم اوضه النوم دي مكان بابا وماما بيناموا فيه جنب بعض، فعادي جدا ان احنا بننام جنب بعض. فلو انت ما كنتيش في اي وضع مخل، او مخل طبعا بالنسبه ان هم مش فاهمينه، لكن انت في وضع حلال طبعا. لو كنت في وضع عادي يا دوبك بس نايمه على السرير، فانت ممكن ان انت قدامك لسه وقت ان انت تلبسي او ان انت تغطي نفسك او ان انت تغلوشي على الموضوع. لكن لو انت كنت مثلا لسه ما لبستيش هدوم او في صوره كامله، هو شاف الصوره كامله مثلا، فاحنا هنا اول حاجه هنعملها ان احنا هنغلوش على الموضوع ونشتت انتباهه ونبدا نقول له تعالى اوريك حاجه، ايه رايك بص النور ده بينور ويطفي ازاي، وتبداي مثلا ان انت تقعدي تنوري في الكوبس بتاع الكهرباء وتطفيه لحد مثلا ما بابا يلبس او حاجه، وبعدين بابا يروح هو عامل نفس الفكره او اللعبه ويفضل يقول بصي النور بيعمل ازاي، بصي مش عارفه الدبدوب ده بيعمل صوت ازاي. المهم ان انتوا تشتتوا انتباهه باي طريقه. اول حاجه ودي مهمه قوي، لو كانت الطفله او بنتك او ابنك في سن كبير شويه وبتتساءل، وفي ولاد مش هقول ان هم بيحبوا يحرجوا الام والاب، لكن هم بيحسوا باحساس غريب، غيره مع صدمه مع خوف مع استغراب، فبيبداوا ان هم يخلوكي تحسي ان انت مذنبه ومجرمه. تسمحي ماما تقولي لي ايه اللي انا شفته ده، انتوا كنتوا بتعملوا ايه؟ اياكي لما تتسالي سؤال زي ده تتكسفي او تخافي او تتلجلجي او تتوتري او تقولي لها بس عيب ما تقوليش كده. شفتي ايه يا حبيبتي؟ انا شفتك من غير هدوم في الاوضه. طب ايه يعني عادي، ما انا نايمه في اوضه النوم مع بابا، وده دي حاجه ربنا حللها، وده بابا وعادي جدا ان انا انام جنبه على السرير، وعادي جدا ان يبقى في بينا اي حاجه، مش انا ببوسك وبحضنك وبطبطب عليكي، بابا برضو ليه ان انا حق ان انا ابوسه واحضنه وبحبه وهو بيحبني عادي. وبعدين انت داخله علينا اوضه النوم، انت اللي كان لازم يا حبيبتي تستاذني قبل ما تدخلي، علشان ما ينفعش ان احنا ندخل الاوضه كده من غير ما نستاذن، ده في حاله ان هي دخلت عليك. اما بقى لو انت كنتي بره في الصاله او في اي مكان، لا هنا بقى في مشكله، يبقى انت غلطانه. تحاولي برضو ان انت ما تبينيش ان
ان انت غلطانه وما تبينيش ان انت مكسوفه وخايفه والكلام ده، او متوتره ومضطربه، هنحاول برضه نلم الموضوع في اطار ان هي ما تغلطكيش وما تمسكهاش عليكي زله، علشان اولا هتبقى شايفه ان العلاقه دي حاجه مقززه جدا، وهتبقى شايفه ان بابا وماما قلالات الادب. وانا اعني الكلمه لان كتير قوي كان في اطفال يجي يقولوا لي انا ماما قليله الادب، انا بابا قليل الادب. ليه؟ اصلا انا شفتهم بيعملوا كذا. هما مش فاهمين ومش مدركين ومش مستوعبين. مهم قوي انك ما تحاوليش تحكي في حاجه ما تسالتيش عنها، يعني ما تسترسليش في الكلام، ما تحكيش في حاجات هما ما اتكلموش فيها، او ما تتكلميش في حاجه انت بس اللي في مخيلتك فاكره ان هما عايزين يسالوا عنها، الا اذا كنتي حسيتي من واقع الكلام او ما بين السطور عند الطفل او من حركاته ان هو في حاجه مش فاهمها وبيتكلم بشكل مش مباشر. فهنا احنا لازم نقعد معاه ونفهم منه هو فاهم ايه، ونفهم منه هو عايز يقول ايه، ونحاول نصلح له الفكره بتاعته. فكره ان الاطفال ممكن يكونوا في سن قريب من بعض ويكونوا بيتكلموا مع بعض او يبقوا فاهمين الجو العام اللي بيحصل في البيت، ده وارد جدا وده الطبيعي على فكره. وهتلاقي نفسك ان انت في اطفال اللهم بارك يعني هم ممكن يكونوا مبينين لك انهم مش فاهمين حاجه، بس هم فاهمين كل حاجه. لما بتدخلي الاوضه او لما بابا بيدخل وبعد كده ماما بتدخل وراه، بعد كده بابا بيطلع ماما بتطلع وراه، اختلاف، في حاجه مختلفه. عشان كده انا بقول لكم دايما لازم يكون لكم خصوصيه وجو ووقت خاص بتقضوه مع بعض. حتى لو ما بتعملوش اي حاجه، انتوا قاعدين في الاوضه بتتكلموا، بتلعبوا كوتشينه، كل واحد على موبايله، اي حاجه من دي. المهم ان هم يكونوا عارفين ان اوضه بابا وماما دي ليها قدسيه خاصه، ما ينفعش ندخل كده فيها اي وقت، ما ينفعش ان احنا ما نخبطش قبل ما ندخل، ما ينفعش ان احنا يكون لينا حاجه جوه نقعد ندخل ونطلع مسمار جحا. لا، اوضه ماما وبابا خاصه بيه. لو كان الطفل لسه صغير اقل من 5 سنين مثلا، ما بين 3 ل5، لازم ان انتي اول ما يحصل الموقف ده ويشوفك او ان هو يدخل عليكم الاوضه، بعد ما تغربيش عليه وتشتت انتباهه وتتكلمي معاه بكل الكلام اللطيف الجميل، حاول ان انتي تديله شحنه تنسيه الموقف اللي خده. بمعنى لو هو بينام في اوضه لوحده، حاولي ان انت تبوسيه وتحضنيه وتروحي تحكي له حدوته وتنامي في حضنك لغايه لما ينام، علشان ما يحسش ان في اي حاجه مختلفه ولا بينام معاكم في الاوضه. حاولي ان انت تاخديه في حضنك وتقعدي تتكلمي معاه وتثني عليه وتتكلمي معاه كلام حلو. حاولي تنسيه الموقف اللي حصل، وفي نفس الوقت حاولي ان انت تبيني له هو حبيبك وابنك وبتحبيه وهو جميل وكل الكلام الحلو اللي في الدنيا، علشان ما يحسش ان في بديل ليه. زي ما في اباء بيغيروا من اولادهم، الابناء قطعا بيغيروا من ابائهم. وزي ما قلت لك، على كل حال حاولي ان انت يكون ليكي مكانك الخاص، ما ينفعش ان انت تخرجي منه او ان انت تكوني مديه الامان وتتحركي براحتك في الشقه وعادي مفيش مشكله. ده ما حدش جاي، دي هي في الدرس، ده هو بيلعب كوره، ده هم مش موجودين، ده هم نايمين. لا، عايزه تبقي براحتك في الشقه يبقى تقفلي الابواب كويس، ما تبقيش متوتره على الاقل. والاحسن ما دام اولادنا كبروا لازم ناخد احتياطنا ولازم ناخد بالنا، ولازم ان احنا نكون مستعدين ان احنا نتكلم معاهم ونفهمهم، وما نبقاش عاملين زي اللي بيداروا على حاجه يعني المفروض ان هي حاجه حق ليكي وحق ربنا شرعه، ولكن الاطفال بيفهموه بالتدريج مع الوقت. كل وقت ليه طريقه ان احنا بنفهمهم بيها.